اهو يا جماعه الحاجات اتحمرت اهي. حطينا رز اهو، رز على شعريه عادي خالص اهو. نقلب بقى رز مع الشعريه كده اهو. قبل ما تكسر الميه قلبيه كده اهو عشان يطلع مفلفل معاكي اهو. اهو زيدي له بقى الميه بتاعته. بسم الله. علي بقى النار عليه وتحط له بقى الملح والفلفل والبهار زي الرز العادي خالص. بنعمل رز عادي على شعريه عادي اهو اهوت اهو. وهنحط له بقى الملح، معلقه الملح بتاعتنا اهوت، ومعلقه الفلفل اهو. وبعدين هنسيبه. بقول لك هنعمل ايه دلوقتي. هنيجي هنا العدس بتاعنا اهوت. انا نقعاه بقالي حوالي دلوقتي ساعه ولا حاجه اهو اهوت. منقوع بقاله ساعه اهو. هولع عليه يغلي شويه، وبعدين على الجهه التانيه هعمل ايه دلوقتي. انا اسفه يا جماعه التصوير مش مظبوط، بس ابني بيصور وايده رايحه جايه في التصوير، فمعلش لو التصوير مش مظبوط معايا. كده الميه دي غليت معانا اهو. انا برديت مكرونه بالبطاطس كسرتها نصين كده اهو. طبعا حطيت في الميه بتاعتي شويه ملح وشويه زيت صغيرين كده، واسيبها تتسلق بقى عادي اهوت. اسيبها بقى تتسلق عادي خالص. وهنا العدس بتاعي اهو سلق اهوت. انا غالبه كده وخلاص. وهنا الرز بتاعي على شعريه اهو مغطيه عليه. لسه بقى هنعمل ايه دلوقتي. تابعوني بقى علشان نشوف الخطوه الجايه دي ايه. دلوقتي بقى نحط شويه زيت علشان نحمر البصل بتاعنا كده اهو. البصل بتاعنا بقى انا عاملاه ازاي علشان البصل يبقى مقرمش معاكي. شوف انا عامله ايه. قطعت البصل وحطيته شويه دقيق وشويه ملح، شويه دقيق وشويه ملح، وتقلبيه عشان يبقى مقرمش معاكي. وهتسيبي الزيت يسخن جامد وبعدين نحط الايه البصل بتاعنا. شوفي سخن ولا ايه اهو. بدأ يسخن معانا اهوت. هسيبه كمان دقيقه كده اهو. وبعدين نحط الايه البصل بتاعنا كده اهو علشان ايه يقرمش معانا. يبقى احنا كده فاضل لنا ايه. احنا بنعمل بقى ايه. كله طبعا عارف الاكله المصريه اللي انا بعملها من غير ما اقول يعني اهو. وهتاكلي ان شاء الله احلى كشري تاكليه. هتقولي طب ليه انت ما عملتيش بدل ما تعملي الرز على الشعريه لوحده وتعملي العدس لوحده ما عملتيش كله في حله واحده ليه؟ هقول لكم انا عندي في اللي بيحب الكشري وفي اللي ما بيحبوش. فانا عملت الرز لوحده بحيث اللي ما يحبش الكشري ياكل رز على الشعريه بالفراخ باي حاجه. المهم ان احنا نرضي جميع الاذواق معانا. يعني انا عندي في البيت في اللي بياكله وفي اللي ما بياكلوش. فعشان برضو ايه انا ابقى مخلصه بدل ما اعمل في كذا حله بقى واعمل رز هنا ورز هنا، لا يبقى حاجه واحده اللي انا اعملها. عملت رز على شعريه عادي خالص. وبعدين بقى ايه اللي مش عايز كشري خلاص ياخد رز على شعريه بفراخ او حاجه وياكل. هنحمر بقى البصل وبياخد وقت شويه بس على ما يتحمر وارجع لكم تاني على بعض. كده انا خلصت البصل اهوت. استنى هوريهولكم اهو. شوفي مقرمش اهو. سامعين اهو؟ سامع الصوت مقرمش قوي قوي اهو اهو. يعني هو بتهيألي ان الصوت واضح اهو. هحطه على مناديل اهوت واسيبه بقى ايه عشان لو في حبه زيت او حاجه يصل. هنبدا بقى الوقت ان احنا نعمل الايه الصلصه بتاعت الايه الكشري. هنجيب ثوم، معلقه ثوم معانا اهي. ما تحمريهاش قوي
اول بس ما تشم ريحه التوم معاكي يبقى كده خلاص اهو، عشان يفضل برضه ريحه التوم فيه اهو. اللي تابعني بقى يا جماعه يكتب لي هو بيتابعني منين وطريقه الكشري بتاعتي عجبتكم ولا لا. يبقى احنا فاضل لنا ايه في طريقه الكشري اللي هي الدقه بس، هنعملها برضو مع بعض كده. التوم بتاعنا اهوت بقى حلو، وريحته طلعت معانا اهو. هبدا بقى احط ايه، احط الطماطم اهو ونقلب. انا عندي كمان صلصه متفرزه اهيت، هحط برضه شويه منها اهوت اهو. وهحط لها ايه بقى، شويه ملح اهو، شويه فلفل اهوت، احط نص معلقه سكر. طب هتقولي انت بتحطي سكر ليه؟ طيب هقول لك، علشان الحموضه يا جماعه، السكر لما بتحطيه بيعادل الملح في الصلصه فبيمنع الحموضه، فحلو يعني، مش وحش، جربوها بس. هنسيب بقى الطماطم معايا لما تتسبك خالص. دلوقتي بقى هنعمل ايه مع بعض؟ هنروح بقى دلوقتي عشان نعمل الدقه بتاعته. نحط شويه زيت يسخنوا معانا بقى، حوالي 5 فصوص ثوم، 5 فصوص ثوم نحطهم اهو، نشرهم واقلبيهم. ما تحمرهمش برضه كده، حلو قوي. وانزلي بقى بالخل هيغلي بقى، ده كله هيسيب اهو لما يغلي. هنعمل ايه، هاتي ليمونه وحطيها برضو، اعصريها كده اهوت اهو. يعني حوالي نص كوبايه خل اهو. حطي بقى الفلفل الملح بتاعك، ملح متكتريش ملح علشان ما يبقاش حادق معاك، عشان طبعا في ليمون. شويه كمون اهو، تسيبيها بقى تغلي معاكي اهو. عايزه اضيف ايه، اضيف شويه ميه اهو، اسيبها بقى تغلي وارجع لكم تاني. يلا بقى نحط الكشري معانا، شويه الرز طبعا اهوت اهو، رز بالشعريه اهوت اهوت. وبعدين هنحط شويه مكرونه اهو. واضح كده يا جماعه ولا ايه؟ اهوت. نحط شويه العدس بتاعنا اهوت. تعالوا بقى كده على ما اجيب الايه البصل. شوفوا بقى الحاجه المحطوطه كده، زود كمان شويه عدس اهو. وده البصل المقرمش بتاعنا اهوت، هنحطه بقى كده اهو اهوت. بس كده يبقى معانا اجمل طبق كشري. انا حطيت الصلصه
علشان كل واحد يحط يعني اللي هو عايزه بمزاجه، ما احطش كتير او عويل. وهنا حطيت الدقه بتاعتي اهيت، وده طبق الكشري بتاعي اهوت. لو عجبكم بقى الطريقه دي ما تنسوش الاعجاب والاشتراك بالقناه عشان يوصلك كل جديد.